تحاور شيخ البدو يعني حتى يكون في نقاش بيناتكم، يعني مهما كانت المواقف المهم أنه النقاش يكون بالحجة والدليل من كل طرف. والله الأخت دنيا هذا شوفي، احنا الحمد لله تقريبا عندنا تواجد يومي في مواقع التواصل الاجتماعي، ما عندنا تواجد أسبوعي ولا شهري، عندنا تواجد يومي. ونطلعوا المغاربة يوميا ونناقشوا معهم موضوع الصحراء الغربية يوميا. وطبعا بحكم معرفتنا بهذا الملف نعرف على أنه النظام المغربي مكلف خلايا خاصة بترويج ما نعتبره نحن من معطيات مغلوطة بخصوص هذا الملف. وهناك مجموعة تشتغل. لكن هو الشيخ البدو قال لك أنا ما عندي حتى علاقة بالسلطات، هذا ما قاله. يعني أنا كنهضر يعني بحكم ما سمعت. ما إذا أردت الأخت دنيا ممكن نرسل لك صورته الشخصية واسمه الشخصي وهاتفه وأين يشتغل والمجموعة التي يشتغل لأجلها. هذا مقدم حضاري يشتغل في مدينة الداخل المحتلة، اسمه الطيب حميدة، مكلف من ضمن خلايا معينة مهمتها وترويج مجموعة من المغالطات بخصوص موضوع الصحراء الغربية. وأنا في الحقيقة لا يهمني هو كشخص، أنا تهمني المهمة اللي مكلف بها، ولذلك لا يمكن أن أناقش معه. يعني حتى لو كان عنده مهمة مكلف بها كما تقول، يعني أنا هذا الشيء ما عنديش علم به وكنخليه على مسؤوليتك أنت. يعني أنا هذا الشيء ما كنقولوش على مسؤوليتي، إنما هو على مسؤوليتك. لكن إذا كان هذه مهمة مكلف بها فهو طبعا غادي يدافع على رأي معين، يعني هذا أمر مفروغ منه. لا شوفي، احنا هون حينما نتحدث عن موضوع الصحراء الغربية نحن هنا لا نروج آراء خاصة. احنا عندنا مرجعية دائما، هي مرجعية تاريخية في موضوع الصحراء الغربية. وطبعا لما يكون واحد خدام مع وزارة الداخلية المغربية لا يمكن أن يعترف لك بالواقع في الصحراء الغربية. ونحن الصحراء الغربية ما هي خافية علينا، نحن أبناؤها ومنها وجايين منها. من أي منطقة أنت في الصحراء محمد راضي؟ أنا من مواليد مدينة قليمين من المحتل، وحصلت على البكالوريا في مدينة العيون المحتلة، ومن عائلة اسمها عائلة الليلي التي هي أكبر عائلة من حيث عدد المعتقلين السياسيين في السجون السرية في عهد الحسن الثاني. لكن أنا عندي اسمح لي، ربما سأطرح عليك أسئلة ما كانش عندي مجال نطرحها عليك لما شاركت معنا في فرانس 24. أنت سابقا كنت صحفي في القنوات المغربية الرسمية، يعني هذا الشيء صحيح؟ ما قلتش معلومة خاطئة؟ هذا كاع ما تقدر تقول لي فيه معلومة خاطئة لأنه هو حقيقة. هو حقيقة. فما الذي غير موقفك؟ بالأحرى من الأحسن تطرح السؤال: لماذا طرد محمد راضي الليلي من التلفزة المغربية بعد 14 سنة إذا كان مغربيا؟ إذا كان المغرب يعتبره مغربيا لماذا طرده من التلفزة المغربية بعد فترة تألق مدتها 14 سنة؟ وبعد يعني أنت طردت لأنني صحراوي بكل بساطة، وقضيت 14 سنة من المعاناة. هي موجودة في أجزاء مختلفة، كل جزء فيه تقريبا حوالي ساعة ونصف من السرد لوقائع تاريخية لا يمكن أبدا القفز عليها. والأخت التي تشتغل معكم، الأخت اللي من الجنوب الشرقي للمغرب، لا أذكر اسمها الآن والله، كانت يعني أشرفت معنا في فرانس 24. نعم، مغربية. الأخت المغربية حق اسمها هي نايت سباها. نعم، نايت سباها. وكذلك الأخت فلورنس الأسود إذا تذكرها، هذه سوريا. نعم، اللي عدلت لنا فترة تدريب في التلفزة المغربية، ووقعت وثيقة، يعني أرسلت مراسلة إلى الرئيس المدير العام فيصل العريشي، وقالت له بالحرف على أنه إذا كنتم تشتغلون على موضوع النجومية في التلفزة المغربية فعليكم أن تجعلوا من محمد راضي الليلي في مقدمة نجوم القناة الأولى في المغرب. السؤال هو: لماذا طرد محمد راضي الليلي بعد 14 سنة؟ ولماذا يخون اليوم؟ قبل هذا السؤال، هل أنت عندما كنت تشتغل في الإعلام المغربي الرسمي، عندما كنت تتحدث عن الصحراء تقول الصحراء المغربية؟ نعم، التزاما بالخط التحريري للتلفزة المغربية. التزاما بالخط.
هل كان ذلك عن قناعة إنما التزاما بالخط التحريري؟ هذا التزاما بالخط التحريري، ولا أعتقد أن هناك صحراوي حر حقيقي يعرف يعني قصة الصحراء الغربية يمكن أن يقول بقناعة بأن الصحراء مغربية، لأن الصحراء الغربية لم تكن أبدا مغربية. كما أنت الأخت الآن دنيا تشتغلين في قناة فرانس 24 ملزمة بخط تحريري للقناة يلزمك بالصحراء الغربية. كذلك عبد الصمد ناصر كان يشتغل معنا في التلفزيون المغربية وكان يسميها الصحراء المغربية، ولما غادر إلى الجزيرة وقضى فيها 27 سنة كان ينطق الصحراء الغربية، ولكنه لم يخون يعني رجع للمغرب والعكس، يعني تم توظيفه. إذن هناك مجموعة من الأشياء أنت تعرفينها أخت دنيا. نعرف بأن المخزن بارع جدا في المراوغة، حينما يرتكب أخطاء قاتلة فإنه يحاول أن يبرر أخطاءه بمزيد من الأخطاء. وأنا هنا في الحقيقة مساري المهني وحياتي الشخصية هي طبعا هي ملك لي أنا كشخص وليست ملكا لأي أحد. أكيد لن نخوض حياتك الشخصية، وفقط كان يعني ربما محاولة لإيجاد إطار لهذه المناقشة بيني وبينك باش ندخلوا في نقاط أهم. بالنسبة لمسألة الصحراء هنا، يعني الواقع يقول بأن المغرب فعليا يحكم تقريبا 80% من أراضي الصحراء. واش الناس كاملين اللي عايشين في هذه الأراضي ديال الصحراء واش هما رافضين وجود المغرب؟ ما يمكنش يعني يكون الناس كاملين رافضين وجود المغرب. أول شيء دعيني أول شيء نوضح لك نقطة أساسية، هو على أن محمد راتبي لم يكن في منصب سياسي حتى يعني تلاحظ مواقفه السياسية، كان موظفا في مؤسسة ونقطة ورجوع للسطر. فيما يتعلق بموضوع الشعب الصحراوي، أولا يجب التأسيس لنقطة أساسية، وهو على أن هذه الصحراء الغربية هي تعني من؟ يعني بالأساس هي تعني في الحقيقة تعني الشعب الصحراوي، تعني صاحب الأرض، ولا تعني أي مغربي استوطن في الصحراء الغربية بعد 75، لأن أول التقاء للشعب المغربي بالصحراء الغربية هو عام 1975، والدليل على أن المغاربة لم يكونوا يعرفون الصحراء الغربية قبل 75 ولم يكونوا ينادون باستقلالها، بل إن حتى النظام السياسي في المغرب لم يكن ينادي باستقلال الصحراء الغربية. ولما يعني قرر النظام السياسي في المغرب أن يقوم بما يسمى بالمسيرة الخضراء، فإنه خطب في الشعب المغربي وأطره ووضع كل الإمكانيات التقنية لنقله في إطار مسيرة، يعني أن هناك أشخاصا بالآلاف يعني ذهبوا إلى هذه الأرض، بينما أصحاب الأرض هم الشعب الصحراوي. هذا الشعب الصحراوي هو قليل العدد، يعني قليل العدد مقارنة مع الآلاف من المغاربة. هذه المشكلة، ما عندناش إحصائيات وما عندناش معايير محددة تكفي لإحصاء هذا الناس حتى نعرف من هو الصحراوي ومن هو غير الصحراوي. لا الأخت دنيا، لا، الصحراوي الأخت دنيا يتطلب هذا الأمر، يتطلب أول شيء معرفة ديموغرافية بالمكان. صعب الإنسان من بعيد يناقش موضوع من هذا صحراوي وغير صحراوي. أول شيء الشعب الصحراوي هو شعب يحافظ على أنسابه، ولما تم تحديد هوية الصحراويين الذين يشاركون في الاستفتاء، أنا شخصيا كنت آنذاك طالبا في الجامعة في الرباط، وتوصلت من طرف وزارة الداخلية المغربية باستدعاء بالانتقال إلى مدينة العيون المحتلة للحضور والتقدم أمام لجنة تحديد الهوية التي تحدد من هو الصحراوي من غير الصحراوي. وحينما نتحدث عن قصة تحديد هوية الصحراوي من غير الصحراوي، فإن لابد من الاعتراف على أن الحسن الثاني الذي يعني كان ممسكا بملف الصحراء الغربية من وجهة نظر المخزن، هو الذي يعني قبل بشروط تنظيم الاستفتاء ومن ضمنها تحديد الصحراويين. فقد قام الحسن الثاني بجلب عدد من الأشخاص من داخل المغرب، من مثلا من منطقة الحوز، من منطقة سيدي قاسم، من منطقة سيدي سليمان، من منطقة وجدة، من جرادة. هناك أشخاص، نعم هناك صحراويون كانوا قد غادروا الصحراء الغربية في إطار البحث عن الكلاء واستقروا في المغرب، ولكن هناك أشخاص جاء بهم النظام المغربي
ليرجح الكفة ليرفع من حجم المصوتين بنعم للمغرب، بدل أن يترك فقط الفرصة للصحراويين الحقيقيين. لكن هذا المنطق اللي كتحدث به السيد رادي الليلي، اسمح لي نتناقش معك فيه. وكأنه يتحدث عن نقاء أو صفاء العرق الصحراوي، يعني أو أي عرق ما. نحن نعلم بأنه عبر التاريخ كان هناك اختلاط في الأعراق، يعني التاريخ الإنسانية معروف باختلاط الأعراق. وفي النهاية كما قال إرنست غونون في تعريفه للأمة كيسكو لا ناسيون، قال بأن الأمة هي مجموعة من الناس اختاروا أن يعيشوا معا، مهما كان عرقهم، مهما كان دينهم، مهما كان لونهم، مهما كان أصلهم. فلماذا نريد أن نبني دولة على أساس عرقي بحت؟ لا، أنا أتفهم موقفك، لأنك أنت في النهاية أنت مغربية وأنا صحراوي. ولما نرجع لتحديد الهوية، هناك آلية من آليات أنا مغربية، لكن مغربية أيضا عايشة في فرنسا، وشايفة ناس من مختلف الجنسيات والأجناس والأعراق كلهم كيعتبروا نفسهم فرنسيين، يعني بغض النظر. سأشرح لك إذا سمحتي، سأشرح لك كيف تم تحديد من هو الصحراوي من غير الصحراوي، ما هو من غير المغربي. لأنه في النهاية أنت الأخت دنيا، هل تصوتين في الاستفتاء الآن؟ لا. هل يصوت ملك المغرب محمد السادس؟ هل محمد السادس الآن هو يعني الذي يمسك ملف الصحراء الغربية، هل يصوت في الاستفتاء؟ لا يصوت في الاستفتاء. هل والي العيون المحتلة الآن اللي قالوا عبد السلام بكرات هل يصوت في الاستفتاء؟ لا يصوت في الاستفتاء. لماذا لا يصوت في الاستفتاء بالرغم من أنه موجود الآن في العيون المحتلة؟ لأنه مغربي. بينما الإنسان الصحراوي الموجود في التندوف أو الموجود في موريتانيا أو الموجود في فرنسا أو الموجود في إسبانيا هو يعتبر صحراويا ومن حقه أن يشارك في الاستفتاء. أعود معك لنقطة تحديد الهوية. فيما يتعلق بهذا الأمر، تم استدعاء الأشخاص للمثول أمام لجان موجودة في المدن المحتلة وتشرف عليه الأمم المتحدة والاتحاد الإفريقي، ويتم تحديد مثلا قبيلة من القبائل. مثلا قبيلتي أنا مثلا، يأتي الشيخ يمثل هذه القبيلة، يأتي من مخيمات اللاجئين الصحراويين، ويأتي الشيخ أيضا ابن عمي من مدينة العيون المحتلة، وهم بالمناسبة هم أبناء عموم الاثنان، ولكنهما يختلفان في المواقف السياسية. واحد موجود في مدينة العيون المحتلة، وواحد موجود في مخيمات اللاجئين الصحراويين. وكاين قصص بزاف مثل هذه القصة هذه، كتلقى الناس حتى إخوة، مش فقط أبناء عمومة، إخوة يعني من أب وأم واحدة، واحد اختار معسكر، واحد اختار معسكر آخر. نعم، وهذا تقرير المصير. هو لا يمكن ابدا ان يفرض واحد على الثاني رايه ولا قراره، هو كل واحد حر في قراره. هذه مرجعيه الاستفتاء، على انه الاستفتاء سيصوت فيه الصحراويون، وانا ذاك يقرر ما اذا كانوا مغاربه او غير مغاربه، ولكن ان تفرض وجهه نظر واحده لا، هذا هو اللي قائم عليه الاستفتاء. اذا لما تاتي امام لجنه تحديد الهويه فإنه تسأل عن أشياء معينة، تسأل عن اسمك واسم أبيك واسم جدك واسم جدك الثاني واسم جدك الثالث واسم والدتك واسم جدك من والدتك واسم أعمامك وأخوالك. وبالتالي هذا الشيخان إذا تعرفا عليك الاثنان، مثلا أنت قالوا هذا فلان بن فلان نعرفه هو ولد فلان ولد فلان، أنا ذاك تصبح مشاركا في الاستفتاء. إذا وقع خلاف بينهما على شخصك فإنك تصبح داخل في إطار ما يسمى بالطعون، التي يعني صاحبها لا يشارك في الاستفتاء. فالذي حدث على أنه الصحراويون الأقحاح هذا تم التعرف عليهم بسهولة، لكن أكثر من 34 ألف شخص كلهم تم الاختلاف حول هوياتهم، لأنهم جاءوا كما قلت لك من مدن مغربية معينة. هذه نقطة ذكرتها قبل قليل، لكن فقط لأنه هناك تفاعل كبير من قبل المعلقين، وأكبر تعليق كيوصلني هو طلعي الرأي المغربي. هل الرأي المغربي هذا حساب معين
لانه انا ما فهمتش، ولما قلبت عليه ما لقيتوش في لا ليست، في اللائحه ديال المتدخلين المحتملين. الرأي المغربي هو كذلك من ضمن مجموعة الشيخ البدو، وهو مستوطن مغربي مقيم في مدينة الداخل المحتلة ويشتغل لفائدة المخابرات المغربية، وأنا لا يشرفني أن أحاوره. يعني أنت أي واحد عنده رأي مختلف ترفض التحاور معه؟ لا أنا لا العكس، أنا قلت لك أنا كملت لايف قبل قليل في 2 ساعة و17 دقيقة فيه المغاربة، لكن بالنسبة لي لا أحاور المخابرات. وأنت الأخت الدنيا تعرفين بأنك كصحفية إذا كان عندك التحقيق حققت حول هوية بعض الأشخاص وعرفت أنت توجهاتهم والجهات التي تشتغلون لفائدتها، من حقك ألا تحاورينهم. أما أنه باش نحاور أنا واحد خدام مع المخابرات المغربية لا أحاوره، أنا أحاور إنسان. طيب أنا كما قلت لك هاد المعلومات اللي تقولها هي على ذمتك وعلى مسؤوليتك، وكنحترمك وكنحترم بأنك لا تفضل عدم محاورة هؤلاء الأشخاص، هذا اختيار شخصي. لكن خليني نسألك سؤال أخير سي محمد راضي الليلي قبل أن نعطي مجال لشخص آخر. هل تعتقد بأن منطقتنا وهي منطقة مهددة من جميع النواحي وتهديدات كبيرة جدا، هل هي تحتاج إلى تقسيم جديد؟ هذا لا يعتبر تقسيما، هذا في بوجهة نظر مغربية ممكن أن يعتبر تقسيما، ولكن قضية الصحراء الغربية هي قضية تصفية استعمار وضعت عند الأمم المتحدة في اللجنة الرابعة منذ 1963، أي بعد استقلال المغرب بسنوات. المغرب الأمم المتحدة أعتقد بأنها تعتبرها منطقة متنازع عليها، مش تصفية استعمار. لا منطقة متنازع عليها كما هو الحال بالنسبة لناغورني كاراباخ مثلا. لا ليست متنازع عليها، هي في اللجنة الرابعة، واللجنة الرابعة هي لجنة تصفية الاستعمار، اسمها لجنة تصفية الاستعمار. عندك الحاسوب أمامك، ممكن تكتبي لجنة، تدخلي الموقع الأمم المتحدة وتمشي اللجنة الرابعة لتستعرف تلقايها بأنها لجنة تصفية الاستعمار. ولجنة تصفية الاستعمار تناقش قضية الصحراء الغربية كآخر مستعمرة في إفريقيا. السؤال الأساسي اللي يطرح في هذه الحالة هو هل للمغرب السيادة على الصحراء الغربية بعد وجوده فيها مدة 50 سنة؟ طبعا لا تتوفر للمغرب السيادة على الصحراء الغربية، والدليل على أن الأمم المتحدة اليوم لا زالت أول شيء تناقش قضية الصحراء الغربية في جلسات مجلس الأمن الدولي، ولا زال مخصص لها مبعوث شخصي لحل هذه المشكلة. وثانيا هناك بعثة للمينورسو موجودة في الصحراء الغربية منذ 33 سنة مهمتها تنظيم الاستفتاء للشعب الصحراوي، وكذلك لا يمكن أبدا أن يعني أنت مع الاستفتاء، أنت تعتقد بأن الاستفتاء هو الحل؟ إذا سألتني أنا عن رأيي الشخصي، لكن أنا أمثل نفسي. هناك شعب صحراوي كامل اليوم يقول مثلا من خلال مثلا ما يصلون من مخيمات اللاجئين الصحراويين، وأنا كنت زرتها فقط في شهر مايو هذا الماضي، أن الصحراويين يقولون اليوم نحن لا نقبل حتى بالاستفتاء، نحن نقبل بالاستقلال وفقط، لأنه نحن في حرب 50 سنة مع المغرب، ونحن اليوم في حرب أيضا منذ 13 نوفمبر 2020، ولا يمكن أبدا أن نتحدث عن سيادة المغرب على الصحراء الغربية وهو فقط يمارس احتلاله ل 80% وأقل من 80%، والبقية هي موجودة شرق جدار الظل والعار. بالمناسبة لا يمكن أبدا تكون هناك دولة تقتسم أراضيها بجدار. لو كانت الأرض مغربية لا يقوم المغرب بقسمتها بجدار ترابي ويجعل ما وراء الجدار يعني غير تحت سيادته، بينما هو يمارس مثلا احتلاله للبقية. ثانيا في كل الحالات لا هو ربما يعتبر في ذلك حماية من الهجمات الانفصالية. ولكن الحماية، هل في نظرك أنت حينما أقول مثلا إن الإقليم الفلاني هو لي، ولكن أنا أسيطر على 70% منه و30% توجد تحت سيطرة الطرف الآخر،
هذا في الحقيقة يطعن في ادعائك بأنك لديك السيادة على هذه الأرض. ثانيا، لو كانت السيادة هي الإشكالية أين توجد؟ حتى محكمة لاهاي لما تقدمت لها موريتانيا والمغرب من أجل باش يعطوهم رأي استشاري في هذه الأرض، ماذا قالت محكمة لاهاي؟ قالت إنه لا توجد سيادة للمغرب على الصحراء الغربية ولا توجد سيادة لموريتانيا على الصحراء الغربية. ولكن وما ذلك الحسن الثاني، لعلمك الأخت دنيا، على أن الحسن الثاني أصدر ظهيرا ملكيا يوم 16 في شهر أبريل 1976، ظهير ملكي صادر في الجريدة الرسمية المغربية، يقول إن إقليم وادي الذهب إقليم موريتاني. يعني هل تعتقدين على أنه من المنطقي أن ملكا يدعي بأن الأرض مغربية ورغم ذلك يصدر ظاهرة ملكية ويحدد حتى حدود هذا الإقليم؟ جنوبي بوجدور، من جنوبي بوجدور إلى تخوم القويرة، يعتبر الحسن الثاني. أنا على كل حال سواء ما تقوله أنت وما قاله شيخ البدو وما قاله الفيصل قبل منكم، أنا كل ما تقولونه هو على ذمتكم ومسؤوليتكم، لأنني أنا حاليا ليس عندي يعني خاصية التأكد من هذه المعلومات. لكن سي محمد راضي اسمح لي نسقسيك واحد السؤال. أنت كتدري على تاريخ يعود إلى 50 سنة منذ 74، لكن إذا رجعنا أبعد في التاريخ، إذا رجعنا إلى قرون سابقة، ما كانتش عند الدولة المغربية سيادة على المناطق الصحراوية؟ يعني قبل الحدود اللي رسمها الاستعمار الغربي. متى تأسست الدولة المغربية الأخت دنيا؟ الدولة المغربية يعني تأسست تقريبا من 14 قرن. يا الأخت دنيا، لا توجد دولة مغربية إلا عام 1956 بإعلان استقلال المغرب. تقصد الدولة المغربية الحديثة؟ حتى القديمة. اعطيني اسم رئيس الحكومة، أي رئيس حكومة مغربي قبل 56. لأنه المفهوم الدولة الحديثة كان غير مفهوم. الدولة الحديثة كما وجدت هو مفهوم غربي فرض على المستعمرات، يسمى بالفرنسية ليتا امبورتي. الكاتب السياسي في العلوم السياسية برتراند بادي اللي هو من أصول إيرانية عنده كتاب اسمه ليتا امبورتي، بأنه الغرب عندما استعمر الدول الإفريقية والآسيوية حاول أن ينقل نظام حكمه إلى هذه الدول، علما بأن هذه الدول كانت محكومة بطريقة مختلفة تماما، ربما قبلية، ربما بطريقة أخرى. ما رأيك في هذه النقطة؟ يا الأخت دنيا، في المغرب لا توجد، لم يكن يوجد شيء اسمه المملكة المغربية. كانت توجد إمارة فاس وإمارة مراكش. وإمارة مراكش اللي هي بالمناسبة يعني تقع في جنوب المغرب، حدودها لا تتجاوز منطقة واد نون، وبعد واد نون لا توجد أبدا أي سيادة للسلطان الذي كان يحكم آنذاك إمارة مراكش. إمارة فاس كذلك كانت منفصلة. لما جاء المارشال اليوطي في عام 1912 قال إن تاريخ المغرب هو صفحة بيضاء نكتب فيها ما نشاء. ولما تأسست الدولة المغربية عام 1956 تأسس ما يسمى بالجيش الملكي المغربي 56. يعني انت هذا اعترف منك السي محمد راضي الليلي بأنه كل ما يحدث اليوم هو جراء الاستعمار. نعم، ولكن الاستعمار كذلك احنا كان عندنا الاستعمار الإسباني. السؤال هو الاستعمار الغربي. أتحدث عن الاستعمار الغربي بصفة عامة. لا المغرب لم يكن فيه استعمار، كانت فيه الحماية. كانت تحت الوصاية، كانت حماية. لا، كانت الحماية فرق. كانت فرق هناك الحماية. يعني حماية واستعمار، يعني هذا فكر استعماري بالآخر، يعني فكر استعماري. لا هناك اختلاف. الحماية الفرنسية فرق بينها وبين الاستعمار، أن الحماية الفرنسية طلبها السلطان لحمايته من الشعب، بينما الاستعمار الإسباني لما كان في الصحراء الغربية الأخت دنيا قضى فيها 92 سنة تقريبا، قرن إلا 8 سنوات. السؤال المطروح، إذا كان المغرب قد استقل في 56،
هل استقلوا الصحراء الغربية مستعمرة؟ مم. هل كانت مستعمرة آنذاك في 56؟ كانت مستعمرة من قبل إسبانيا. نعم. هل أعلن محمد الخامس في إعلان الاستقلال أن الصحراء الغربية لا زالت مستعمرة وأنه يجب تحريرها؟ لم يتم إعلان ذلك. هل في 1957 محمد الخامس ذهب إلى الأمم المتحدة لطلب عضوية المغرب في الجمعية العامة للأمم المتحدة. هل الخريطة التي حملها محمد الخامس إلى الأمم المتحدة من أجل طلب العضوية هل تضم الصحراء الغربية مع المغرب؟ لا تضمها. يعني هذه الحجج والأسباب التي تدفع بها أنت. لا هذا تاريخ. أنا لا. طيب يعني لا، هذه حججك من هذه حججك من الناحية التاريخية. يعني أنت ترى التاريخ بهذا، يعني أنت تعرف التاريخ كيف يمكن أن يقرأ بطرق مختلفة. أنا فقط يعني مش وجهة نظر، أنا أتناقش معك يعني حتى يكون النقاش حار شوية، حاد شوية. لا طبعا ما في مشكلة. لا خليني نطرح لك سؤال آخر. مثلا بالنسبة للجيش الملكي، القوات المسلحة الملكية تأسست عام 1956. مهمة الجيش هو الدفاع عن الأراضي المستعمرة. هل أطلق الجيش الملكي المغربي رصاصة واحدة على إسبانيا وهي تحتل أرضه المزعومة من 56 إلى 75؟ أبدا. لكن ربما كان هناك طريقة أخرى لتحرير المنطقة، هي المسيرة الخضراء بطريقة سلمية. وهل تسمحي لي بأن أشرح لك كيف تمت المسيرة؟ طيب تفضل، أعطيني وجهة نظرك قبل ما ننتقل، وسيكون آخر شيء قبل أن ننتقل لمتدخل آخر. المسيرة حتى ما نطول باش نخلي فرصة للآخرين. أول شيء المسيرة ليست فكرة الحسن الثاني، هي فكرة وزير الخارجية الأمريكي هنري كيسنجر. والتمويل صحيح، هذه معلومة كانت عندي. صحيح. التمويل كان خليجيا وجاء بتعليمات من الإدارة الأمريكية للدول الخليجية. ولما انتقلت المسيرة إلى تخوم الصحراء الغربية توقفت بمنطقة الطاح، وهذه يعني هي الحدود الحالية للصحراء الغربية. في هذه المنطقة أنت تعرفين الصديق معنينو الذي كان مديرا للتلفزة المغربية في وقت من الأوقات، وكان هو الصحفي المرافق للمسيرة اللي كان يقوم بتغطيته كذا. وهذه تصريحاته هو يقول على أن المسيرة لم تدخل الصحراء الغربية. أن المسيرة صراحة ما كان أعرفه، يعني حتى أكون صريحة معك لا أعرفه. الصديق معنينو كان المدير العام للتلفزة المغربية في عهد الحسن الثاني. طيب. وأيضا كاتبا عاما لوزارة الاتصال المغربية. وهو الآن يعني يقوم بمجموعة من الفيديوهات يشرح فيها ملف الصحراء الغربية، خصوصا أنه هو يعني أشرف على ذلك وحضر في هذه اللحظة. فهو يقول على أن المسيرة لم تدخل الصحراء الغربية، لأن المسيرة لما جاءت وتم بناء الخيام في منطقة الطاح صدرت 3 قرارات لمجلس الأمن الدولي تطلب من الحسن الثاني أن يعيد المدنيين المغاربة من حيث أتوا. وبعد قرار مجلس الأمن الدولي الثالث أذعن الحسن الثاني لهذا القرار وسحب المدنيين المغاربة إلى داخل المغرب ولم يدخلوا الصحراء الغربية. إذا كيف تحررت الصحراء الغربية؟ طيب نخليه الرأي، نخليه مشارك آخر ربما يرد عليك في هذا السياق. هل تقبل الحوار مع الرأي المغربي أو تفضل أنك تنزل؟ لا أنا لا أحاول. كيف قلت لك الوقت الدنيا لا تحرجيني، لأنني لا بالعكس، أنا ما كنبغيش نحرج ضيوفي. كل ضيوفي على راسي من فوق مهما كانت آراءهم، وأنا كنحترمكم كاملين، وشكرا بأنكم كتفاعلوا معايا في هذا اللايف. شكرا. انا فقط نوضح لك نقطه، وراني مستعد نرسل لك الظهير الملكي للحسن الثاني، نرسلوا لك برمايل تقرايه. هو بظهير ملكي صادر عند الحسن الثاني في الجريده الرسميه، عندي نسخه منه والحدود المرسمه وكل شيء. هل في نظرك اذا كانت الصحراء طيب فقط اعطيني باختصار حتى نذكر المتابعين مفاد هذا الظهير الملكي، وحتى نواجه المتدخلين الآخرين ولا سيما الرأي المغربي بهذه النقطة. هو على أنه لما مشات المسيرة ولم تدخل الصحراء الغربية وقعت ما تسمى باتفاقية مدريد الثلاثية التي جمعت بريطانيا والمغرب وإسبانيا، واللي بموجبها تم تسليم إدارة هذا شيء في 76. هذا نعم في 75 يوم 14 نوفمبر 1975 تم توقيع اتفاقية ثلاثية بين المغرب وإسبانيا وموريتانيا
بموجبها تم تسليم الإدارة المؤقتة للصحراء الغربية بين المغرب وموريتانيا. المغرب يحصل على الساقية الحمراء وموريتانيا تحصل على واد الذهب. هل في نظرك إذا كانت الصحراء مغربية لماذا تقتسم مع دولة أخرى كموريتانيا؟ هذا سؤال عريض. كذلك في عام 1976 تحديدا يوم 16 أبريل 1976 الحسن الثاني يصدر ظهيرا ملكيا في الجريدة الرسمية يعترف فيه أن إقليم وادي الذهب اللي هو اليوم الداخلة وأوسرد وبيقندوز والقرقرة والقويرة هي إقليم موريتاني، وتأتي القوات الموريتانية والإدارة الموريتانية لتستقر في هذا الإقليم، ويصبح الصحراويون تحت سلطة موريتانيا وبوثائق موريتانية وتحت سلطة الدولة الموريتانية. هذه أرجو لو تقدر تبعث لي هذا الظهير هذه وهذه الوثائق هذه عبر الخاص حتى أتمكن أنا من التأكد منها شخصيا. وغادي نشكرك سي محمد راضي ليلي الآن، وغادي ندوز لمتدخل آخر إن شاء الله. تحياتي لك، الله يوفقك. تحياتي، شكرا على المشاركة، ربي يخليك. مرحبا. الرأي المغربي كان بان لي هنايا وكنت باغيه نطلعوه، ولكن أين